كنقول ما بان لياش بلي احنايا غادي نكونو الاولين في الانتخابات المقبلة، إن شاء الله. يعني كنقولها، حيت أنا مع الأسف كلشي اللي تيجيني للبال كنقولو تقريبا تقريبا. هاذ الفكرة غنتراجع عليها هاذ النهار. احنا داخلين الانتخابات باش نجيو الاولين. إن شاء الله. مونديال. حنا نعرفو نديرو المونديال. السي ادريس، أنت تعرف تدير كل شيء، الحمد لله، نحن في خدمتك. واش تتفهموني آش كنقول لكم؟ قلت احنا داخلين دابا، راه هذا النهار راه السي ادريس رشقات ليه هذا النهار، لأنه هو دائما ما تيعجبوش بحال هذه الأفكار ديالي. كنبقى كنقول أنا نكون متواضع، يعني ذاك الشيء اللي معقول. لا، حتى أنت عندك الحق.